تحياتي لكم الاخوان كيسولوا على السويتشه ديال 8. احسن سويتشه هي هذه 1.1، ولكن احسنهم هي هذه احسن ما كاين، احسن من هذوك اخرين. غنقول لك نيشان، ماشي كنبيعهم ولا شي حاجة، ولكن كنقول لك شي حاجة اللي garantie، شي حاجة اللي مزيانه. Full HD 1080، كتخدم القنوات ديال الميلي ستريم، ما عندهاش المشكل كما كتشوفوا، ما عندهاش المشكل. والقنوات ال signal اللي عطاتك في الفوق تعطيه لك في التحت، ما تنقص لك لا سنتيم ما تزيدك سنتيم. اللي عطاتك الفوق عطاتك 91، تهبط لتحت تعطيك 91. هاي خاصك باش تعطيك 91 في داك تعطيه لك في الريسيبتورات الحقيقيين. اما باش تشد بواحد ال récepteur اخر وتهبط لتحت تشد بواحد ال récepteur اخر، ممكن يكون عندك full K او ال 4K كيكون ناقص فيها ال signal، ممكن كاين اقمار اخرين كتكون ريسيبتورات كيكونوا ناقص فيهم ال signal. المهم باش شديتي عطاتك 91، باش شديتي كتريقل فيها اقمار ديالك 8، وكدير هذاك ال récepteur ولا هذيك الشاشة باش شديتي هذاك القمر عطاتك فيه 91، كتجي لتحت كتعطيك 91، كتخرج لك 91، كتدخل 91 كتخرج 91 في ال signal.